السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بتلاميذ السنة الثالثة إعدادي. اليوم إن شاء الله غنديرو الدرس ديال تيوريم دو بيتاغور. هذا هو لو تيوريم دو بيتاغور. Le théorème هو si un triangle rectangle, alors le carré de la longueur de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés des longueurs des deux côtés de l'angle droit. أول حاجة غنديرها غنشرح لكم لي تيرم اللي كاينين في هذا لو تيوريم. كاين تريونغل ريكتانغل اللي هو مثلث قائم الزاوية. لو كاري هو مربع، مثلا مربع ديال اثنان هي اثنان كاري هي 4 لو كاري. لا لونغور هي الطول، لي بوتينوز هي الوتر، و كوتي هو الضلع، الضلع ديال المثلث كوتي. لونغل دغوا وهو الزاوية القائمة. إذن هادو هما المصطلحات باللغة العربية، تقدروا تنقلوهم عندكم باش إلا قريتو شي تمرين ما تلقاوش مشكل مع المصطلحات الرياضية. دابا غنشرح لو تيوريم. لو تيوريم تيقول سي ان تريونغل ريكتانغل. اشنو هو تريونغل ريكتانغل؟ هو مثلث قائم الزاويه. غنرسمو هذا المثلث قائم الزاويه وغنسميوه ا بي سي قائم الزاويه في ا. ها هو المثلث ديالنا قائم الزاويه في ا. اذا غنوريكم لي بوتينوز في المثلث في الشكل هذا، سميتو لي بوتينوز. هذا كوتي هذا كوتي وحتى هذا كوتي، غير هادو دو كوتي اللي كيشكلوا الزاويه القائمه. حيت هنا في لو تيوريم قال لك لونغور دي دو كوتي دو لونغل دغوا. هادو هما دو كوتي دو لونغل دغوا. هذا ماشي كوتي ديال لونغل دغوا، لي كوتي ديال لونغل دغوا هما ا بي اي ا سي، هادو اللي كيشكلوا الزاويه القائمه، وهذا اللي بقى كيسميوه لي بوتينوز. اذا لو كاري ديال ليبوتينوز كيساوي لينا لا سوم دي كاري دي دو كوتي دو لونغل دغوا. يعني هاد لو كاري ديال ليبوتينوز ديال الوتر كيعطينا كيساوي الجمع ديال هاد الضلع زائد هاد الضلع. يعني بي سي كاري est égal à b carré plus à c carré. BC carré est égal à C carré plus à B carré. هذه هي القاعدة ديال تيوريم دو بيتاغور. ولكن هاد التيوريم علاش حنا كنقراو اشنو هو الدور ديال تيوريم دو بيتاغور؟ تيوريم دو بيتاغور كنحتاجوه باش نحسبو طول ديال ضلع من اضلاع مثلث قائم الزاويه. يا اما باش نحسبو الطول ديال هاد الضلع ولا هاد الضلع ولا هاد الضلع، ولكن في المعطيات ضروري تعطاو لك جوج اضلاع وانت كتقلب على الثالث. يا اما كتعطى لك ا بي يا ا سي وانت كتقلب على بي سي، ولا كتعطى لك بي سي ا سي وكتقلب على ا بي، ولا كتعطى لك ا بي اي بي سي وكتقلب على ا سي. Donc le théorème de Pythagore, c'est pour calculer la longueur d'un côté dans un triangle rectangle. باش نحسبوا طول ديال ضلع من اضلاع مثلث قائم الزاويه. باش نطبقوا لو تيوريم دو بيثاغور خاص ضروري يكون مثلث قائم الزاويه. الا ما كانش مثلث قائم الزاويه ما غاديش تقدر تطبق لو تيوريم دو بيثاغور، حيت هذا شرط. سي ان تريونغل ريكتانغل، سي هذا راه شرط. سي ان تريونغل ريكتانغل، الا ما كانش تريونغل ريكتانغل راه ما غاديش تقدر تطبق تيوريم دو بيثاغور. دابا غنديرو واحد اكزامبل. غنرسمو واحد مثلث قائم الزاويه. اذا هذا هو مثلث قائم الزاويه سميتو ا بي سي قائم الزاويه في ا. هذا لي بوتينوز الوتر، وهادو دو كوتي دو لونغل دغوا. دو كوتي دو لونغل دغوا، هذا ماشي كوتي ديال لونغل دغوا حيت بعيد بزاف على لونغل دغوا اللي هي الزاويه القائمه. اللي كيكونوا لينا الزاويه قائمه هما اللي كنسميوهم دو كوتي دو لونغل دغوا، وهذا لي بوتينوز.
اذا المعطيات اللي غنعطي ان ا بي غنعطيها 8 كتساوي 8. لا لونغور دو ا بي ايغال 8 et la longueur de AC égale à 5. حنا غنقلبوا على لا لونغور دو بي سي حيت هذا هو. هنا غادي نقدروا نطبقوا التيوريم دو بيثاغور. علاش؟ حيت هذا مثلث قائم الزاويه. باش نلقاو لا لونغور ديال بي سي غنطبقوا هذه القاعده هذه. غنديروا بي سي كاري est égal à b carré plus AC carré. غنكتب هذا باش تبان الكتابه مزيان. بي سي carré est égal à C carré plus AB carré. حنا كنقلبوا على بي سي. شنو هي القيمه ديال بي سي او لا لونغور ديال ليبوتينوز بي سي؟ بي سي كاري est égal à C carré. هي AC عندنا كتساوي 5 كاري بلس AB كاري. AB كتساوي 8. AB est égal à 8. دونك غنديرو 8 كاري كتساوي لينا 5 كاري هي 25 هي 25 بلس 8 كاري هي 64 64. كنلقاو ان بي سي كاري est égal à 89. هذه هي القيمه ديال بي سي كاري. بي سي كاري حنا خاصنا نلقاو بي سي ماشي بي سي كاري. باش نلقاو بي سي خاصنا ندير ضروري ندخلو الجذر. خاص ضروري ندخلو الجذر لو racine. En utilisant toujours le racine pour trouver la longueur. كنستعملو ديما لو racine اللي هو الجذر باش نلقاو طول. لو racine هو هذا. كنستعملو دائما لو racine باش نلقاو القيمه ديال طول ديال ضلع من اضلاع مثلث قائم الزاويه. دابا هاد بي سي كاري كتساوي 89. دونك بي سي كتساوي لو راسين ديال 89. اذا بي سي كتساوي راسين جذر 89. كتعطيكم تقريبا 9 فاصلة شي حاجه الا حسبتوها في الكالكولاتريس. اذا مبارهنات فيثاغورس العكسيه كنستعملوها باش نعرفوا واش مثلث قائم الزاويه ولا لا. حيت تيوريم دو بيثاغور كتمشي مع مثلث قائم الزاويه ما كيتفرقوش. الا كاين مثلث قائم الزاويه يعني كاين تيوريم دو بيثاغور. الا كاين تيوريم دو بيثاغور يعني مثلث قائم الزاويه. ما يمكنش تطبق تيوريم دو بيثاغور على شي مثلث كيف ما كان. و الا عطاوك شي مثلث ما عرفتيش واش قائم الزاويه ولا لا، ولا لقيتي تيوريم دو بيثاغور كتحقق في هذه الحاله يعني مثلث قائم الزاويه. مثال كيعطيك واحد المثلث عشوائي ما عرفتيش واش قائم الزاويه ولا لا. مثلا هذا المثلث هذا سميتو او اف جي. هذا المثلث ما عرفتيش واش قائم الزاويه ولا لا. باش تعرف واش قائم الزاويه خاصك تبين بلي لو كاري ديال او اف خاصك تبين بلي او اف كاري حيت هذا هو ليبوتينوز هو الوتر. وهنا انا ما عرفيش واش ليبوتينوز ولا ماشي ليبوتينوز، ولكن هو اكبر ضلع. كاين هذا الضلع وكاين هذا وكاين هذا، وكيبان لنا بلي هذا هو اكبر ضلع. هذا هو اكبر ضلع حيت ليبوتينوز ديما كيكون اكبر ضلع والمقارنه مع اضلاع اخرى. حنا ما عارفينش واش هاد جوج اضلاع كيكونوا زاويه قائمه ولا ما كيكونوهاش. هادشي اللي حنا غنقلبوا عليه دابا. عندنا او اف الا لقينا هاد القاعده كتحقق في هاد الحاله يعني هاد المثلث قائم الزاويه. الا لقينا او اف كاري كيساوي او جي كاري بلس جي اف كاري alors ce triangle est rectangle. sinon الا لقينا اف كاري كتخالف جي كاري بلس جي اف كاري يعني هذا المثلث ماشي قائم الزاويه. يعني في مبارهنات فيثاغورس العكسيه في لو تيوريم دو بيثاغور ريسيبروك كنستعمل هذا لو تيوريم باش نبينوا واش هذا المثلث قائم الزاويه ولا ماشي قائم الزاويه.
في هذا في التمرين اللي كتعطى فيه مبرهنة فيثاغورس العكسيه غالبا كيعطوك الطول ديال هاد الاضلاع بثلاثه، ما غاديش تقلب على الطول ديال شي واحد فيهم. كيعطيك او اف شحال كتساوي، وكيعطيك الطول ديال اف جي شحال كتساوي، وكيعطيك الطول ديال او جي شحال كتساوي. وانت خاصك غير تقلب واش هاد المثلث قائم الزاويه ولا لا. خاصك تحسب او اف كاري واش كتساوي لينا او جي كاري بلس جي اف كاري. اذا هذا اكزامبل. في المعطيات عندنا مثلا هذا نعطوه 20، الطول ديالو كيساوي 20، وهذا 16 وهذا 12. حنا غنشوفوا واش 20 أس 2 كتساوي 16 أس 2 زائد 12 أس 2. الا لقيناهم كيتساواو يعني هاد المثلث راه قائم الزاويه، والا لقيناهم ما كيتساواوش يعني هاد المثلث ماشي قائم الزاويه. اذا شنو غنديرو دابا؟ غنحسبوا او اف كاري بوحدها، ومن بعد نحسبوا الجمع ديال او جي كاري بلس جي اف كاري. غنحسبوا او اف كاري. هذا راه سؤال، هذه راه ماشي غنطبقوا، هذا سؤال. واش او اف كاري كتساوي او جي كاري بلس جي اف كاري؟ هذا يعني غادي نقلبوا عليه واش كيتحقق هذا الشرط ديال مبرهنة فيثاغورس. الا تحقق راه هذا المثلث قائم الزاويه. غنحسبوا او اف كاري. او اف كاري كتساوي 20 كاري 20 أس 2 اللي هي 400، وعندنا او جي كاري بلس جي اف كاري كتساوي او جي شحال عندنا في او جي؟ او جي كتساوي 16 أس 2 زائد جي اف كاري شحال كتساوي 12 أس 2. 16 أس 2 كتعطي لينا 256. غتحسبوها في الكالكولاتريس غتلقاو 256، و 12 أس 2 هي 144. ولا درنا 256 زائد 144 غتساوي لينا 400. ولقينا بلي هذه او اف كاري كتساوي 400، و او جي كاري بلس جي اف كاري كتساوي حتى هي 400. اذا شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بلي او جي او اف كاري كتساوي هاد او اف كاري كتساوي او جي كاري بلس جي اف كاري. اذا شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بلي لو تيوريم دو بيثاغور كيتحقق في هاد المثال اللي عطيتكم. يعني هاد المثلث راه قائم الزاويه في جي. علاش قلنا في جي وما قلناش في اف ولا او؟ ما قلناش في اف ولا او حيت هاد او اف هو اطول ضلع في هذا المثلث. او اف هو اطول ضلع في هذا المثلث، يعني ما يمكنش يكون الضلع اللي كيكون الزاويه القائمه. الضلع اللي كيكون الزاويه القائمه كيكونوا اصغر من الوتر.